شيبسات جديده، لقيت نكهات شيبسات غريبه وابي اجرب. البلسمك وزيت زيتون، خل البلسمك هاني ماسترد كبير. يجي كريم جارليك صوص. برينجلز الاخضر، بريسكت، شيكاغو وينج، بيز ماك، مكسيكان تشيلي، سبايسي. نجي عند اغرب نكهة، تمر وطحينية فيها. لا حلاوة الرهس على سويت زيادة، ما عجبني. الحين ابي اقيم. شلة ليز ماكس تفوز. شيء خيال.